يا مرحبا. كثير يسألوني وش أحسن دهن عود، وأنا أقول ما في شيء اسمه أحسن، في أنسب. هذه خفيفة على النفس، تصلح ليومك العادي، دوامك، مشوارك، ريحتها ما تزاحم لكن تترك أثر. وهذه ما تحط بأي وقت، تصلح للزيارات الرسمية، العزايم، ولا إذا ناوي تزور شيخ أو رجال له مقام. ريحتها تبقى فيها ثقل وهيبة بدون ما تكثر كلام. أما هذه ما تنحط إلا لليالي الكبيرة، مثل الملكة ولا الزواج، ولا إذا بتخطب وتبي تخلي أول انطباع ما ينسى. ريحتها ثقيلة وراسية وتعطيك حضور ما ينقال له إلا من ذا ولده. أنا شايب العود وسوالفي كلها طيب. نشوفكم في الحلقة الجاية. طبتم وطاب فعلكم.